السلام عليكم الحباب، كي راكم خوتي خواتاتي؟ ان شاء الله تكونوا غاية وبصحه جيدة. كيما راكم تشاهدوا معنا البنات في هذا الفيديو، هذا الفيديو خصيصا لهذا المسمن الرائع البنات، مسمن المقله مقرمش معسل، ما نحكيش لحبيبتي والله لا رائع. ارواحي حبيبتي تبعي الطريقة وسمعي الصوت البنات تاع القرمشه. اسمحوا لي البنات، هنا الاولاد تاوعي راهم دايرين ضجه، اسمحوا لي البنات. المهم واحد القرمشه رائعة. المهم حبيبتي هنايا البنات، شوفي هنايا انايا بانت لي على العشويه، قلت والله غير نوض ندير على 2:30 ولا 3 هكا، نوض درته زربه زربه 4 كانوا كلشي واجد. درت معاه البنات كاسه اتاي حبيبتي بالنعناع، والله لا البنات رائع. البنات هنا يجوك ضيوف ولا ما عندكش الصوالح حبيبتي، ولا باش ديري بسكوي ولا باش ديري اي حاجة، تقدري ديري غير بزوج كيسان تاع الفرينة، ديري البنات هكا يخرجوا لك 7 حبات تاع مسمن كيما هكا تاع المقله، ولا حتى 8. المهم لا بغيتي تكبري ولا تصغري، المهم انا صغرت خرجت لي واحد 7 حبات. يجوك حبيبتي ضيوف، يجوك يقولوا لك حشيه رانا جايين، عجني عجينه الصباح والحشيه ورقيها حبيبتي. وكي قال لك الحجرة من عند الحبيب حبيبتي تفاحة، وحاجه قليله من عند والله غير ضحكي لي في وجهي بزاف عليا، ماشي شرط نحطو ولا باش نحطو هذيك الحاجة ولا نفرحوا هذاك الضيف اللي جاي ولا لا. لا حبيبتي الصوالح بكري كانوا يديروا غير حاجة قليله كيما نهار تاع زمان، وكانت النية وكانت الصفا حبيبتي، وكان القلب ابيض. المهم حبيبتي كما يقولوا حجره من عند الحبيب حبيبتي تفاحة. المهم حبيبتي البنات هاد الغرفيه ترفد لي واحد الكاس تاع ليمونات هكا كما نقولوا كاس زوج كيسان، بغيتي تعبري بالكيسان ولا بغيتي تعبريه بالغرفيه. المهم حبيبتي هنايا درت شوية تاع الملح باش ما يجيكش المسمن تاعك صامت. وهنايا البنات حطيت الفرينة تاعي غربلتها، كنت مغربلتها انايا من قبل وحاطتها في هذوك الغرفيات. والبنات هنا الماء دافي عادي هذا ما كان حبيبتي، وشوية تاع العسل خليه متسالي باش تعسلي، والفتاته تاع الزيت باش تقلي بيها. المهم حبيبتي هنا غادي نلم العجينة، غادي نحط الماء غير تدريجيا ونلم العجينة تاعي، والعجينه ما تيبسيها بزاف، ما تخليها هكا طرية بزاف حتى تولي تلصق، لا حبيبتي غير بالعقل وخليها على خاطرها. المهم حبيبتي هنايا غادي ندلك مليح مليح العجينة تاعي حتى العجينة تاعي تولي لي طرية لمدة 6 دقائق 7 دقائق. المهم البنات دلكي عليها وفرسي عليها شوية. المهم البنات هنا بعد ما غادي ندلكها مليح مليح ونخليها البنات ترتاح لمدة نصف ساعة حتى 20 دقيقة. نخليها البنات من احسن الا درتيها الصباح وخليتيها ترتاح حتى الحشيه هكا، تسحقي هكا في العشويه ولا هكا. مهم البنات على الاقل تكون ساعة من الاحسن، انا ننصح حبيبتي من الاحسن تكون ساعة. المهم البنات هنا راني درت عليها الماء من الفوقه شوية شوية هكا، وغادي نحطها فيها البنات هاد ال sachet باش ما تلصقليش. البنات هنا رجعت لها بواحد ربع ساعة هكا 20 دقيقة ما عقلتش عليها، خليتها ارتاحت مليح مليح. نقيت هذيك الكوزينة راكم عارفين، غسلي منا حطي منا. المهم هنا بعد ما نقيت وارتاحيت شوية وليت العجينة تاعي البنات كيما راكم تشوفوا فيها راهي رطبه ما شاء الله عليها بلا ما نحكي لحبيبتي. المهم هنا البنات راني نعاود نولي نردها عجينه كبيرة، وحطيت فيها هذيك الغرفيه البنات شوية تاع الزيت، وهذيك البنات هذاك ال plat غادي نحط عليه شوية تاع الزيت وندير les boules تاوعي ونحط. البنات انا هاد العجينة خرجت لي واحد 7 حبات حتى 8 والله ما عقلت، خاطش هاد الفيديو شوية درته واحد الايامات. المهم البنات سمحوا لي ما بنتش معاكم هاد الايامات، كنت لاهية راكم عارفين مع التربية والاطفال، والله des fois نتلاها هكا ننسى روحي كاع. المهم حبيباتي سمحوا لي مع la grippe، راكم عارفين هاد الايامات الجو راه هكا يتبدل، des fois بارد des fois حامي des fois. المهم حبيبتي هنا راني نورق في العجينة البنات، انا ورقت الاولى هنايا بعد ما خليت العجينة تاوعي ريحو لمدة ثانية ربع ساعة، وليت قعدت نسرح في العجينة تاعي، وبعديها قعدت نحط في المسمن نتاعي غير بالوحدة. المهم البنات انا غادي كاع نسرحهم ونخليهم يرتاحوا، نبدا كي نكمل التالية نبدا بالاولى اللي خدمتها ونولي البنات نسرح العجينة تاعي. المهم حبيبتي هنا الا ما عرفتيش ديري العجينة تاعك carré كيما هكا ولا مستطيل، ولا تقدري ديري البنات هكا ورق الزبدة تقطعيه لشكل مربع تخدمي به شحال من مرة، ماشي غير خطره تقولي لا بالك نقيسه ولا نطيشه ولا لا حبيبتي. المهم قطعية لشكل مربع وحطي عليه شوية تاع الزيت وسرحي تاعك العجينة تاعك حتى تجيك شكل مربع ويجيك من الشكل شباب. المهم حبيبتي هنا درت الزيت يسخن ونقصت عليه الغاز شوية متوسط، وحطيت المسمن تاعي يتقلى ونقعد نحط عليه الزيت باش يتورق لي وينتفخ. صحيح حبيبتي. المهم حبيبتي هنايا هذا هو اللون اللي انا غادي نسحقه في في المسمن تاعي. ثاني ما طيبيهش زيادة وما طيبيهش حبيبتي ناقص باش ما تجيكش يعرق ويعاود يولي لك طري. المهم حبيبتي هذا هو الشكل النهائي نتاعه. هنا البنات القرمشه ما نحكيش لحبيبتي والله راها باينة في الصورة وفي الفيديو. المهم البنات انايا حطيت شوية تاع الحسل وحطيت شوية تاع الكاوكاو مهرمش، كانت بقيت لي غير شوية حطيتها هكا من العيد، الحلويات تاع العيد كان باقي لي راني هرمشته. والبنات هنا راني نعسل قدامكم غير فيديو هكا خفيف ظريف، ونعاود نولي حبيبتي نعسله من التالي. المهم حبيبتي هنا عسلته مليح مليح، شرطوا عليا قالوا لي عسلية لنا غاية راكم عارفين. هنا البنات عسلته مليح مليح حتى ولا يقطر من الحسل، وزدت عليه البنات هذيك هكا عليه شوية نتاع دردت عليه البنات شوية تاع الكاوكاو، وزدت عسلته غير هكا قدامكم. وهذه هي البنات شهية طيبة حبيبتي، شهيتكم حبيبتي في الجنة. وما تبخلونيش ب like واشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم اي جديد. bye حبابي، فرجه ممتعة.